فإذا استيقظ قال أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده. حاول يا إخواني أن تعيش محل الانسلاخ في تلك البيئة، لأنه يعني نحن أسرى هذا الواقع الذي أصبح فيه شيء مستبشع. يقول أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي إني أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. إذا فرغ من الطعام يقول الحمد لله الذي كفانا وأروانا غير مكفي ولا مكفور. الحمد لله ربنا غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى ربنا. وإذا سجد يقول اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين. فأمر